सरकार गौसे आज़म नज़रे करम खुदा रा, सरकार गौसे आज़म नज़रे करम खुदा रा, झोली को मेरी भर दो वरना कहेगी दुनिया, झोली हमारी भर दो। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक। يا سيدنا وقدوتنا الشيخ عبد القادر شيئا بالله، سيدنا وقدوتنا الشيخ عبد القادر الجيلاني شيئا بالله. سعت أرشد لنفسي في شيء سكرتي بين الموالي، وقلت لسائر الأكتاب من نور حالي والقلوب من رجالي، وهم واشربوا أنتم بلوغ ومساك القوم بالوافي المنالي، شربت كتلتي من بعد سكري ولا نلت عروة اتصالي، مقامكم العلا جم ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي، أنا في حضرة التقريب والرحيم سلسل حسبي ذو الجلال، أنا البازي الشاب في شيخ ومن لا في الرجال يعطي لساني، كساني خلعة بطراز أزم وتبني بتيجان الكمال، واطلعني على وظلني على الطار جمعا، سافرت إلى بلاد الله جمعا كسلسلة لنا حكم الحساب، نظرت إلى بلاد الله جمعا كسلسلة لنا حكم الحساب، درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعد من سيدي تقبل مني ولا تهدي سؤالي، تقبلني